يوما niggas. السلام عليكم الدراري، فيديو جديد. قبل ما نبداو الفيديو، وليت كندخل الاحصائيات تاع القناه، كنلقى بزاف ديال الناس ما مشتركينش. لذلك الا عجبتك ولو لقطة من هذا الفيديو، ما تنساش تشترك عندي وتنضم لجنود الاساطير motherfucker. المهم الدراري، جبت لكم شي فيديوهات والله تحمقين بزاف. الدراري، كنظن انكم كتعرفوا داك اللاعب تاع ايطاليا بالوتيلي. ناري، عرفتو هذاك اخويا راه قلب التيك توك. اجي نشوف واش كيدير. اجي اجي اخويا اجي. Ma jolie, ma jolie، راني نبغيك، je t'aime à la folie. Ma jolie, ma jolie، قول لباباك je t'aime à la folie. وناري يا بالوتيلي، ياك خليناك في الكرة صاحبي، اش كدير في التيك توك انت؟ الله يهديك صاحبي. ناري يا الساطا ديال بليا ديال بصح، الله تغير بليا. اجي المهم الدراري، ندوز الفيديو الاخر، ندوز الفيديو الاخر. ناري ناري، وامي امي بغا يتضامن معاهم ومشى كيجري يعوم. دابا باش غادي تعاونهم؟ دابا شنو هو؟ دابا تبقى تغني الاغنية وغادي تمشي تعوم؟ اشنو؟ واجي نشوف واحد الفضيحه، اجي نشوف واحد الفضيحه. شنو هي؟ اشنو هادشي المسخوط عمي؟ اشنو هادشي المسخوط؟ اشنو هادشي؟ المهم الدراري، ندوزو للفيديو الاخر. الفيديو الاخر، عرفتوا كتعرفوا دوك البراش تاع فري فاير، هذوك ال fuck، داك ال bullshit هذوك. اجي نشوفوا اش كيقول، اجي نشوفوا واحد اش كيقول منهم، اجي. انايا كنلعب فري فاير، كنلعب فري فاير، ولكن نقول لكم احسن يوتيوب في العالم هو هيروشيما. سالينا الهضره. وكيتعذب في المونتاج والعذاب اصاحبي، ديروا له لايكاش وطلعوا المغربي ديالنا والله يخلي لنا. عندك الصح اخي، عندك الصح ملي قلتي احسن يوتيوب هو هيروشيما. نقول لكم احسن يوتيوب في العالم هو هيروشيما. اخويا معاك انا الساط، غير بعد من الفري فاير وبعد من التيك توك غادي يكون هيروشيما احسن من بيودي باي، غير بعدو منه. ملي كدوزي كيبان لي يا ويلي هاد البراش، شدوا ولادكم يا عباد الله، شدوا ولادكم، ما تخلوهمش يدخلوا لهاد المرضى اخويا، شدوا ولادكم. كلشي فيك انا كنشوفو مزيان، نبغي نخطفك نهرب انا ونطير، حبيبه سمعيني باغي غير سمعتي يا حبيبه؟ قال لك باغي لك غير الخير. المهم الدراري، ندوزو الفيديو الاخر، ندوزو. هاد الزباره الدراري، اش هاد الخرا الدراري؟ شكون فهم هاد اخوتي؟ انا ما فهمت انا حتى شي حاجه. انا اخوتي راه راسي راه تفرقع اخوتي، عييت ما نخرج في عينيا ولكن اخوتي ما قدرتش اخويا. صافي، اللي فهم الدراري شرح ليا في ال commentaire، ما غاديش نزيد ندوي بزاف على هادشي اخوتي، راه بزاف. بزاف علينا هادشي يا ستي فرعون، بزاف علينا. انت بالك على حالتك اصاحبي، كيليان مبابي كتعصر. واخويا انت بالك غير مع داك الشعر ديالك، غير صوبو مزيان اصاحبي، انت مالك كل دقيقة كتبقى تقاد فيها اصاحبي. المهم الدراري، الا عجبكم الفيديو بلا ما نطول عليكم، ما تنساش دير واحد like، تشترك في القناة الا عجبتك شي لقطة في الفيديو. تهلاو.